ابو بشير يعني هو اللي الحمد لله ضرب شادي حلوة. إيه الحمد لله هيك لنا بصمة بالصرماي. بالحقيقة انا ايه الحمد لله كان لي فخر صاحب مقولة الاعلام السوري كاذب، الاعلام السوري كاذب، الاعلام السوري كاذب. انا ابوك يا كان عم يصوروا كان عم يصوروا رسالة. ايه كان عم يصوروا رسالة. انت وين كنت واقف؟ انا رايح اجيب مصاري من زبون ابوي حشيشو، انا بروح اجيب مصاري، يعني ابوي مو بيه خشب، انا بروح السبت بيت حشيشو. بيت حشيشو مفروشات هنيك عند كازيت الشماس. فقال لي زبون، قال لي روح اطلق شي نص ساعة وارجع، ولا شفت عم صوروه عليه السيارة عليه قمر صناعي وحاطين يعني جايبين اعلاميين. فانا وقفت على الرصيف، قلنا هو الشاب الامن قال وقفوا على سيدي يصور شاد حلو. انا سمعت شو عم بقول 5 4 2، عم بقول لن تنجح كذا وكذا قمر صناعي، بالاخير بقول كان معكم شيء سيف الدولة. لك ما هي سيف الدولة، هي سليمانيه. ايوه سليمانيه، هو قال سيف الدولة انا لبع علي، هي ما هي سيف الدولة، هي منطقة سليمانيه. أيوة. عزيزيه تابعه بين السمعية السليمانية. إيه. هو كان شو عم بقول، كان بوقتها بده يقفلوا الاقمار الصناعية. إيه. والمركز الاذاعة والتلفزيون لن ندد وكذا وكذا، ولا بالاخير بقول كان معكم حي، كان معكم الشادي حلوة من حي سيف الدولة. عم طلعت انا راي افور دمي، لا معي يعني لو معي قصص لا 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 خرد في الارض يعني من قهري منه شبي. إيه. فركضت شلت، كنت لابس بدرين خفافه زرقاء، خفافه زرقاء نمرتها 42. ايوه. فشلحتها وهجمت يعني كبرت على روحي، قلت اشهد ان لا، وهي عن كل الثورة وعن كل الاحرار وعن كل ام الشهداء وعن المعتقلين، هيك والله العظيم انا هيك نويت في قلبي. إيه. والشهادة وركضت اعلام السوري كاذب. والمنطقة رحت عليها من فترة ورحت عند الشخص، شخص نصراني. إجى على وشه. اجيت على وشه هي مع الميكروفون، ورحت الشخص يفتوا علي مثل بر، واحد كمشني عملت هيك مثل بر. فهن انا دخلت انا في شارع، شارع سلاح في النينجا، هذا كله البسه، هذا الشارع بيعرفوني يعني، بيعرفوني يعني اذا بضيع بلاقوني، هذا الشارع نص زبوناتي. فهن الامن عم برقد، عم برقد انا وريحني ورا عم بيقولوا حرامي حرامي، لك بيعرفوني انا ايوه. عم بضحكوا. هذا سلاح في النينجا، انا عديت سلمت عليه والله عم بضحك، شافني عم بقول لك مش وصلت جنبه ما كمشني. انت وين رحت بالاخير تخبيت؟ وين خبيت عند واحد مسيحي بالقفع وجهة الجب موجود اللي بس صار أيوة. مسافر على البيت.